الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ما ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر خير من ألف شهر تنزل الملائكة تنزل الملائكة والروح فيها والروح فيها بإذن ربهم بإذن ربهم من كل أمر من كل أمر سلام هي حتى مطلع